يا اخوان النقش النجدي ما شاء الله تبارك الرحمن من اجمل النقشات النجديه. هذا طلب لاحد العملاء عسى الله يبارك له. هنا طاوله للشاشه مقاس 2.5 والارتفاع الكلي 3 امتار. طلب العميل الارفف تكون على جهه اليمين والمنقل راح يكون في المكان هذا، وهنا راح تكون الشاشه. طبعا عندنا خزانه من جهه اليمين وخزانه من جهه الشمال، هنا رفين. هنا طلب العميل المنقل كامل على الكهرباء. هذا سخان ياخذ من 6 الى 9 دلال. هذا عينين تطبخ عليها الشاي والقهوه. هذا بريق غلايه بسعه 4 لتر. هنا المويه تكون حاره. وهنا عندنا الادراج المخفيه، بمجرد ما تضغط الزر بالشكل هذا راح يفتح معاك الدرج. وايضا عندنا هنا الافياش، طبعا يستخدم للطاحونه ولشاحن الجوال. وايضا هنا درج اضافي ثاني ايضا يجي بالشكل هذا. ما شاء الله تبارك الرحمن من اجمل المناقل النجديه. طبعا يجي بالنكشه النجديه وايضا الديكور بالنقش النجدي، راح يطلع تحفه فنيه عند العميل. عسى الله يبارك لنا ولكم.